فاتحة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد. أيها الرسل صلوات الله وسلامه عليكم أجمعين. أيها الأولياء الصفياء سلام الله عليكم. نرجو منكم الدعم لأي شيء لتخريب سلطنة الشيطان. هذا الخطاب والعبد العاجز مش لست بأهل أن أخاطب الناس، لكن ألهم على قلبي بسبب الذي زعلني والناس غافلون عنه. أيها الناس اسمعوا وعوا فإذا وعيتم فانتفعوا. أيها الناس وظيفتنا أن نتبع خطوات الأنبياء عليهم السلام، وبالأخص خطوات سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد. هذا طريق الفلاح والصلاح لبني آدم في الدنيا وفي الآخرة. حق سبحانه وتعالى بين كل شيء. أنتم يا مسلمون وبالأخص مسلمي عرب تقرؤون القرآن الكريم، لكن ما عندكم تدبر التفكر في خطابات القرآن العظيم. الله سبحانه وتعالى أنزل آية الكريمة خطابا لرسوله عليه الصلاة والسلام، يقول له يا حبيبي قل لهم يا أيها الناس قبل فاتبعوني يحببكم الله.
صراحة صراحة موجود. الله سبحانه وتعالى أنزل آيات الكريمة بحق اتباع لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. حق حق جل وعلا بيقول يا أيها الذين آمنوا إن كنتم تحبون الله. الله سبحانه وتعالى أمر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. التعليم الحق لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يعلم الناس، معلم الناس الخير رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الناس اسمعوا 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 وعوا فإذا وعيتم فانتبهوا. هذا كلام الحق. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ثم أيها المؤمنون اسمعوا وعوا. شو يقول ربنا جل وعلا؟ قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم. فاتبعوني رسول الله صلى الله عليه وسلم. اتباع الرسول سبب محبة الله لعبده لعباده. يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. شو بدنا معنا؟ شو طلبنا غير هذا طلب أسنى المطالب؟ أن يفتش كيف نصل محبة الله. محبة الله أعظم شيء للعباد. إذا الله حب عبده كان رجل عندي من زمان يمكن 50 سنة قبل، عبد غريب الشكل، بين عليه هو كان طالب علم. سألته ايش تعلمت؟ قال يا شيخ كنت أنا ملتزما وطالبا بكلية الشريعة في الشام، ما تعلمت. قال يعني قال هو بدون فكر نعم اللي حصل قلبه. قال أنا حفظت شيء. قلت له ما حفظت من العلوم سنين هناك، أحكي واحد منهم. قال لي يا شيخ
تعلمت أنه قال الله تعالى سبحانه وتعالى: يا عبدي يا عبدي اطعني حتى أجعلك ربانيا تقول لشيء كن فيكون. الله أكبر. هذا سني صار أحيانا كلام، لكن أنتم عرب تفهموا. قال حق سبحانه وتعالى حديث قدسي: يا عبدي اطعني يا عبدي اطعني أجعلك ربانيا. الله أكبر. ها حق. تمام حديث. تمام. يا عبدي اطعني أجعلك ربانيا تقول لشيء كن فيكون. الله أكبر. يا علماء المسلمين ما قولكم هذا صح أو حديث موضوع؟ لأن الناس ما تعلموا إلا أن يفتشوا عن حديث موضوع. هذا كمان من أحاديث الموضوع. حاشا. هذا طالب العلم، لكن هذا بصورة طالب علم جاء عندي. هو كان من بدلاء الشام. الله أكبر. شاب من 40. قلت له ماذا علمت؟ ماذا تعلمت؟ ما تعلمت. قلت تعلمت حديث قدسي. ما هو؟ يقول الحق: يا عبدي اطعني أجعلك ربانيا تقول لشيء كن فيكون. أين أنتم يا سلفي يا وهابي يا هذا أو هذا؟ الله سماكم سلفي أو وهابي أو غير شكل. الله سبحانه وتعالى يقول: يا عبدي اطعني أجعلك ربانيا. آية الكريمة: ولكن كونوا ربانيين. الله سماكم ويحب أن تكونوا ربانيون، مش غير. أي فرقة استعمل هذه الكلمة المباركة عنوان هل الله سبحانه وتعالى لبسنا وهو طالب منا: ولكن كونوا ربانيين. القرآن الكريم آية كريمة. في عندكم فرقة ربانيين؟ ما في. سلفيين في، وهابيين في، إخواني مسلمين في. لكن لما سميتم بما سماكم الله حق سبحانه وتعالى: كونوا ربانيين، آية الكريمة. أي فرقة يكون رباني؟ ما في.
بين أنتم قراءتكم القرآن الكريم كيف أنتم تدعون أنا وهابي سلفي إخواني إخوانجي؟ من أين يجب هذا؟ والله سبحانه وتعالى يقول أنه يحب أن تكونوا ربانيين، يكونوا ربانيين. وهذا الشاب اللي كان جاي كان واحد من بدلاء الشام. سألته ما علمت، ماذا علمت؟ قال يا سيد الشيخ، قال الله سبحانه وتعالى يا عبدي اطيعني أجعلك ربانيا، رباني تقول لشيء كن فيكون. أي أهل الإسلام ما بين المشارق والمغارب أين أنتم؟ كلامي صح، لأنه لعن الله الكاذبين، ما أتحمل هذه اللعنة أبدا. كلامي صحيح مؤيد بالقرآن العظيم بكلام الرسول عليه الصلاة والسلام، لأن الرسول كان رباني. من أين يجيبوا إخوان المسلمين سلفيين وهابيين غير يسمون كل طائفة نفسه بعنوان اللي ما ورد في القرآن العظيم. هذا دعوة تبعي مع المسلمين، أهل المسلمين بهذا الزمان، ومحاربتي مع علماء الكرام، ومحاربتي مع طوائف هل يسمون نفسهم بهذا الاسم بذاك الاسم أو بذاك الاسم، ولا ما سمع منهم أنه يقول أي جماعة أو أيها الجماعة نحن ربانيين، نحن نشهد أن نكون رباني، حيث يكون صفته إذا قلت لشيء كن فيكون، هذا الرباني. وأنتم يا مسلمي عرب والعجم أنتم تعتمدون على صواريخ، تفتخروا عجم بالصواريخ تبعوا. سائر أقوام من المسلمين كمان يفتخرون بالصواريخ تبعهم، ولا واحد ما يطلع أن يكون مفتخرا أنا عبد لربي ورباني. أريد أن يقبلني ربي عبدا ربانيا. أيها المؤمنون، أيها المؤمنون اللي عايشين على وجه الأرض، ربما يكون مليونين وزيادة، أيكم أم تدعي أو تجتهد أن يكون رباني؟ إذا أيها المسلمون حتى أنتم تكونوا معتمدا
على كلام الرب ما تجتهدون أن تكونوا مجتهد أن تكونوا رباني ما لكم فلاح لا هنا ولا في الآخرة. هذا أمر مهم، أمر مهم. سبحان الله العلي العظيم. أنتم يا أهل فلسطين، أهل مصر، أهل سوريا، أهل العراق، أهل الهند، أهل عجم، أهل أفغان، أين طلبكم مدارسكم؟ هل يعلم أولادكم أن يجتهدوا أن يكونوا رباني؟ ويل لكم، ويحق لأمة الإسلام حيث تركوا تعاليم القرآن العظيم، تعاليم الحق جل وعلا ورسوله صلى الله عليه وسلم، وركضوا وراء بواطل الكفرة الفجرة وبواطل الشياطين. آسف أنا نقول، فكل بلاد الإسلام ما عندهم طلب إلا أن يؤسس في بلدهم ديمقراطي. الذي من أوله إلى آخره باطل، يتركون حق يتبعون الباطل، ومن يتبع الباطل فقد هوى، قد هلك، لا دنيا لهم ولا آخرة. هذا أمر مهم أيها المسلمون، وبالأخص علماؤكم مدرسين أو دارسين، لاحظوا كلام هذا مش كلام من جهة حاشا، كله مؤيد بالقرآن العظيم وحديث الشريف صلى الله عليه وسلم. إذا تريد نجاة دنيا وأخرى فاسلكوا هذا طريقنا، هذا صراط الله، صراط مستقيم، هذا صراط مستقيم. وإلا ليس عندكم صراط مستقيم، بدون تهلكوا هنا وهناك كذلك. اللهم تب علينا، آمين، وابعث لنا من يعلمنا آمين طريق الحق بدون طلب أي عوض. طلبنا رضوان الله سبحانه وتعالى. سبحان يا رب. طلب شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رسول رب العالمين، أي حبيب الذي أمر الدعس على عرشه، خطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم، خطاب لسيدنا موسى، فاخلعنا عليك لحبيب الله، دس على عرشي بهزاك يتشرف، صاحب مقام المحمود يوم المشهود. أيها الناس فاعتبروا
واستسلموا واجتهدوا أن تكونوا تفهمون كلام هذا. حاشا أن يكون كلام هذا، وإلا بدكم تأكلوا بعضكم بعضا وتهلكون. توبة يا ربي، توبة يا ربي، توبة، استغفر. شكر يا ربي، شكر يا ربي، شكر. الحمد لله الذي علم قرآن لحبيبه سلطان الكونين يا رسول الله، معلم الناس الخير، معلم الناس. شو علمكم إذا سئلتم يوم المحشر شو بدكم تقولوا؟ شو علمكم حبيبي من الخير؟ من الخير لا شيء. نحن اخترعنا ديمقراطية، برلمانية، شارلاتانية، مرملاتية، هالكل أشياء نحن اخترعنا. هو ما بزمان ما كان هذول الأشياء، نحن اخترعنا، تركنا سبيله وطريقه ونحن اخترعنا كل الأشياء. ونرجو أن نتوفق في الدنيا ويكون يوم القيامة وجوهنا أبيض شتان ما بينكما. أيها الناس اسمعوا وعوا، فإذا وعيتم فانتفعوا، اطلبوا رضوان الله حتى الله عز وجل يحبكم ويجعلكم رباني. وأي شيء أنتم طالبين تقولوا كن فيكون. هذا طريق. شو طريق السوي؟ طريق güzel yol. طريق طيب. طريق هل طريق الجنان إلى حظيرة القدس لرؤية ربنا جل وعلا. أيها الناس فاعتبروا وامتثلوا. إذا ما فكرتم ولم امتثلتم ويل لكم هنا وهناك. توبة، استغفر الله. فاتحة.